شفت سيد عبد الحفيظ عمل ايه في عفيفي؟ ما شفتش؟ تعالى اوريك. صباح الخير عليك. خلينا نتفق ان اي مناظره ما بين طرفين، اللي هيكسب المناظره دي اللي يمتلك المعلومات والحقيقه. اما انك تطلع في مناظره وتتكلم في كلام ملوش اي علاقه بالحقيقه، هتخسر المناظره دي. تاني حاجه، تعال نشوف الكابتن ميدو قال ايه على سيد عبد الحفيظ. نرجع تاني. في عدم مجاراة سيد عبد الحفيظ في هذه اللعبة، لأنه أصبح متمرس بشكل كبير جدا في الجيم ده. أنا كراجل زملكاوي أنا بقول لكم، أي حد هيطلع يلعب الجيم ده قدام سيد عبد الحفيظ، سيد عبد الحفيظ هيكسبه جامد. محدش يطلع يلعب الجيم ده قدامه. فانت في المناظره لازم تمتلك المعلومات الحقيقيه وتمتلك الارقام. دي رقم واحد. رقم اتنين، انك ما تخشش مناظره مع كابتن سيد عبد الحفيظ، لانه موسوعه رقميه، يمتلك ارقام وذاكرته ما شاء الله عليه. شوف الفيديو ده حاجه صغيره، قصف الجبل اللي عمله سيد عبد الحفيظ في عفيف. هل تتفق ان دي كانت افضل مباراه للزمالك امام الاهلي؟ لا، افضل مباراه للزمالك قدام الاهلي يوم الثلاثاء الجاي. طبعا الزملكاويه شايفين ان عفيفي هو اللي انتصر على سيد عبد الحفيظ في المناظره دي، ان زيهم زي عفيفي بالظبط، لا يمتلك الا شويه كلام، يتكلم في مؤامرات كونيه ملهاش اي علاقه بالواقع. سيد عبد الحفيظ كان بيرد عليه كل الكلام اللي هو كان بيقوله بالارقام وبالحقائق، كان بيقصف الجبل. شوفوا الفيديو اللي جاي.